بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدي الأكارم، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم قضايا إريتريا. في هذه الحلقة سنسلط الضوء على مفهوم الأمن. ما معنى الأمن؟ البشرية أجمعها تبحث عن الأمن والأمان. في الحديث الشريف عن نبينا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم: من بات آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. ما مفهوم الأمن وما المقصود به؟ ما هو الأمن الديني؟ ما مفهوم الأمن الاجتماعي؟ ما هو الأمن النفسي والروحي والجسدي؟ ماذا يعني الأمن الاقتصادي والأمن السياسي؟ ما معنى الأمن الفكري؟ ما معنى الأمن تحقيق الأمن الوطني؟ ما الذي نقصد به الأمن الدولي العالمي؟ لماذا تأسس في العالم مجلس الأمن؟ ما فائدته وما هي أهدافه؟ لماذا تأسس في العالم ما يسمونه بمنظمة الأمم المتحدة أو ما يسمونه بالانتربول العالمي ليحقق الأمن؟ هل بالفعل البشرية تعيش في أمن وأمان؟ كل هذه التساؤلات نطرحها على ضيفي في الاستديو الدكتور حسن سلمان، وخارج الاستديو الأستاذ الدكتور جلال الدين محمد صالح. نعتقد أن الأمن هو غاية كل إنسان يحب أن يعيش آمنا في سربه ويعيش آمنا في كلمته، آمنا في فكره. فإلى الحوار. حياكم الله شيخ حسن سلمان، يا مرحبا. أهلا وسهلا، حياكم الله وبارك فيكم. هذا الموضوع حقيقة ذو سجون وموضوع مهم جدا. نبدأ بأهمية الأمن أو مفهوم الأمن، عفوا، ما المقصود بالأمن والأمان؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الأمن هو ضد الخوف. إذا أردنا أن نبسط المفهوم فهو نقيض الخوف. إذا قيل بأن فلان آمن فهو غير خائف، ولكن هذا الخوف يجب أن يزول من النفس، ويجب أن يزول من البال، ويجب أن يزول من خواطر الإنسان. فعيش الإنسان في حالة طمأنينة وراحة بال وانتفاء الخوف من كل ما يخاف منه، سواء كان في عالم الأرزاق أو عالم الصحة أو عالم الجسد أو عالم الروح، فكل ما يؤدي إلى خوف الإنسان، زوال هذا الخوف هو ما نتكلم عنه بموضوع الأمن. ولذلك القرآن الكريم سبحان الله تناول هذا المفهوم بشكل عميق. يعني مفهوم الأمن أو كلمة الأمن وردت في القرآن الكريم أكثر من 27 مرة، تارة في صيغة الامتنان من الله سبحانه وتعالى، عندما يقول الله سبحانه وتعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فهذا صيغة امتنان. كما أن الله يمتن أيضا على أهل مكة بأن جعل لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء. وكذلك إبراهيم عليه السلام لما أراد أن يؤسس البيت كان من دعواته أنه دعا بالأمن لأهل هذه البقعة المباركة. وبالتالي مسألة الأمن هي نعمة من الله سبحانه وتعالى يمتن بها على عباده، وشعورهم بهذا الأمن
الأمن الذي يتعلق بأرواحهم، يتعلق بنفسياتهم، يتعلق بحياتهم العامة، سواء كان على مستوى الفرد أو على مستوى الأسرة أو على مستوى المجتمع. هذا النوع من الأمن الله سبحانه وتعالى يجعله أساس في حركة التدين وكذلك في حركة العمران. يعني أردت أن تكون متدينا أنت بحاجة إلى الأمن، أردت أن تعمر الحياة الدنيا أنت بحاجة إلى الأمن. ولذلك تلاحظ هنالك 3 مفردات في القرآن الكريم متداخلة تؤدي إلى نفس المعنى: كلمة الأمن، وكلمة الأمان، وكلمة الإيمان، كلها تشترك حول الطمأنينة. لن تجد طمأنينة بلا إيمان. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فهنا لاحظ طمأنينة القلب جعلها الله حالة أمنية. كذلك الله سبحانه وتعالى يجعل مسألة الأمانة وعدم الخيانة، فأنا عندما أطمئن إليك ولا أخشى من جانبك خيانة، هذه أيضا تدخل في مفهوم إيه؟ هم الأمن. تصور لما يكون المجتمع كله خيانات يفقد الأمن. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إذا حكمتم بين الناس أن تحكم. فضياع الأمانة، قال إذا ضيعت الأمانة إيه؟ فانتظر الساعة، لم يبقى شيء بعد ذلك. كذلك الأمن، فهنا متداخلة 3 صيغ. يعني لو أردنا أن نجمع مفردات القرآن الكريم في الإيمان والأمان والأمن، ستلاحظ حجم المفهوم هنا بصورة مختصرة، إنه كيف أن القرآن الكريم حرص على هذا المعنى الكبير جدا وهو معنى الأمن. ثم يشير القرآن كذلك بأن مفهوم الأمن رغم أنه مطلوب وهو نعمة من الله، لكن في نفس الوقت أيضا يقول لك والله الأمن الكلي والأمن الذي لا خوف معه يصاحبه ولا يعكره شيء هو الأمن في الجنة. أولئك لهم الأمن وهم في الغرفات آمنون. نعم. فالله سبحانه وتعالى يقول لك في الدنيا مطلوب الأمن، ولكنه أمن نسبي. قد تأمن في روحك ولا تأمن أحيانا في فكرك. من يملك الأمن؟ الأمن من الله ابتداء، أن الله سبحانه وتعالى هو الذي ينزل الأمن على الناس، لكن له أسبابه. لأن إذا صح القول بأن والله لكي يتنزل عليك الطمأنينة والسكينة، ابن القيم يقول مسألة طمأنينة القلب هي مسألة حال تسبقها مقامات، فيقول المقامات كسبية والأحوال هبات. فأن يكون الإنسان هادئ البال سيهديهم، قال إيش؟ ويصلح بالهم. فصلاح البال وطمأنينة القلب وطمأنينة النفس هي من الله سبحانه وتعالى، ولكن الله عز وجل أيضا شرع مجموعة من الأحكام لتصل بك إلى إيه؟ تصل كيف تأمن إيمانيا، عندك أسباب. كيف تأمن نفسيا، عندك أسباب. كيف تأمن جسديا، عندك أسباب. كيف تأمن مجتمعيا، أعطاك أسباب. كيف تأمن الأسرة، أعطاك أسباب. فكلما أنت أخذت بأوامر الله التي وردت في كل باب من الأبواب فستؤدي بك إلى نتيجة إيه؟ أولئك لهم الأمن. أولئك لهم الأمن. جميل، هذا مفهوم الأمن. نعم. أهمية الأمن شيخ حسن سلمان. نعم. نجد أن الله سبحانه وتعالى نعم. أعطى الأمن لبني آدم. نعم. 10 قرون. نعم. وهم ينعمون بالأمن في نعم. فترة آدم عليه السلام. نعم. ثم جاء فترة نوح عليه السلام ففقدوا الأمن وعوقب قوم نوح. نعم. وأيضا حصل هناك فقدان للأمن في قوم هود. نعم. وقوم صالح وقوم شعيب والأقوام التي سبقتنا. نعم. هنا الآن أيضا فيما يتعلق بأهمية هذا الأمن، وأنه حقيقة يذهب الخوف. نعم. فإذا لم يتحقق الأمن تحقق الخوف مباشرة. نعم. نعم. نريد التعليق على هذا فيما يتعلق بأن الأمن ملك لله سبحانه وتعالى، وفي نفس الوقت البشرية إذا لم تأمن وقعت في الخوف. تفضل. نعم. هو كما تفضلت يعني مسألة أن الإنسان في هذه الدنيا إذا اعتبرنا أن الأمن نعمة، فالله عز وجل تعهد في كتابه أنه لن ينزع نعمه إلا إذا تغيرت نفوس الناس. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. فالأصل أن الإنسان إذا ذهب على فطرته وذهب على استقامته وذهب على طاعة ربه
وذهب على توحيد الله عز وجل وعدم الإشراك به، واتصل بالله سبحانه وتعالى صباح مساء، ورأى بأنه ما من خير في هذه الدنيا إلا من الله فيستحق الله شكرا، ونظر إلى أن البلايا التي تصيبه إنما هي من كسبه ويجب أن يتوب إلى الله منها، حينها ستستقر فعلا في نفس هذه النعمة بشكل كبير. وبالتالي الله عز وجل تعهد بأن الأمن أو نعمة الأمن ستستمر ما دام الإنسان على طاعة الله، ما دام الإنسان على توحيد الله، ما دام الإنسان على. طيب متى يقع الخوف؟ يقع الخوف عندما يقع الناس في الكفر، يقع الخوف عندما يقع الناس في الإشراك بالله سبحانه وتعالى، كما ضرب الله سبحانه وتعالى قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان، قال فكفرت بأنعم الله. لاحظ لما كفرت بأنعم الله كأنما الله يقول لك مسخ هذا كله، فأذاقها الله لباس الخوف والجوع، الجوع والخوف، فأذاق الله ذلك. إذا أنت متى ما كفرت بأنعم الله ولم تشكر الله على نعمه، لأن الله قال لك لئن شكرتم لأزيدنكم، هذا وعد من الله، أن الإنسان إذا استمر في شكر الله، شكر الله على إيجادك، شكر الله على إعدادك، شكر الله على إمدادك المستمر في هذه الحياة، فأنت تشكره في أنه أوجدك، تشكره بأنه أعدك، تشكره بأنه والله لا زالت نعم الله مستمرة يمدك إلى أن تموت. فإذا استمريت في الشكر زادك الله سبحانه وتعالى. طيب إذا انقلبت المعادلة وصار الإيمان كفرا، والطاعة معصية، والتصديق تكذيبا، والصبر جزعا، طبيعة الحال هنا ستتحول الأمور. إذن هناك أسباب للأمن وأسباب لنزع الأمن. نعم، أسباب للأمن وأسباب لنزع الأمن، لأن هذه الأمم التي هلكت كقوم نوح عليه السلام هلكت البشرية أجمع إلا من نجاه الله عز وجل فيه. نعم. وكذلك الأمم السالفة أيضا هلكت برمتها. كل أخذنا إيش قال؟ بذنبه. الله سبحانه ما يأخذك هكذا. نعم. كل أخذنا بذنبه، فمنهم من أغرقنا ومنهم من كذا. يعني لاحظ الأشكال تختلف، أشكال الأخذ نعم. وأشكال الخوف وأشكال نزع الأمن تختلف، لكن النتيجة واحدة، هي فقدان الإنسان للطمأنينة، فقدان الإنسان للذات بأن يهلك، فقدان الإنسان والعياذ للأمن الأخروي، أنه بعد أن يهلك لا يذهب إلى جنة عرضها السماوات والأرض والخلود هناك، إنما يذهب والعياذ بالله إلى جهنم وبئس المصير، فهنالك الخوف. ولكن الله سبحانه وتعالى جعل أهل ولايته الذين اتصفوا بصفتين التقوى والإيمان، قال ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إيش هم؟ قال الذين آمنوا وكانوا يتقون. جميل. سبحان الله، الذين آمنوا اشتملت على كل أفعال الواجبات، والذين يتقون اشتملت على كل أشكال المحرمات، فتجتنب كل ما هو محرم وتؤدي كل ما هو واجب. ما المقصود بالأمن الديني؟ الأمن الديني هو كيف الإنسان يكون مستقرا على إيمانه بربه، ومستمرا على طاعته لله سبحانه وتعالى، ومستمر كذلك على ترك الذنوب والمعاصي وعلى ترك المحرمات، وعلى أن لا يعيش حالة الشبهات والشهوات، يكون خرج من دوائر الشبهات ودوائر الشهوات، حينها سيجد هذا الإنسان الاستقرار الديني. فهنا نقول والله هو آمن. وبالتالي كيف تأمن؟ عندما والله تتلقى أوامر الله سبحانه وتعالى وتحافظ عليها من صلاة وصيام وزكاة ومختلف الطاعات، اتباع النبي صلى الله عليه وسلم فيما تصديق النبي صلى الله عليه وسلم فيما أخبر، وطاعته فيما أمر، واجتناب ما نهى عنه وزجر، وأن لا يعبد الله سبحانه وتعالى إلا بما شرع. فإذا فعلت ذلك كان هنالك الأمن الديني. طيب حرية الدين أيضا، نعم، ألا يدخل في ذلك؟ حرية الدين، أن يكون لي الحرية الكاملة في اختيار الدين الذي أنا أؤمن به. نعم، هنا طبعا جزء من الأمن الديني أنك لا إكراه في الدين. جميل. أنك لا تكره على دين. جميل. هذا أهم ما ضمنه الله لك في الدنيا، وتتحمل نتيجة موقفك واختيارك في الآخرة. جميل. فجعل أنك تأمن في دنياك، ولكنك قد تكون خائفا في آخرتك، حسابك على الله. لكن من الأمن الديني أن الإنسان ترفع عنه الفتنة، وأحيانا سبحان الله مفهوم الفتنة يكون بأن لا يكره شخص على ما لا يريد. أحيانا هكذا، يعني مثلا النبي صلى الله عليه وسلم يقول حتى لا يفتن يهودي في يهوديته ولا نصراني في نصرانيته. كيف يفتن؟ معناه يكره على دين لا يريده. فالنصارى الذين كانوا على دين المسيح عليه السلام لما قام عليهم اليهود وأكرهوهم في سورة البروج، وما نقموا منهم إلا فتنوه في دينهم. نعم. ليش؟ لأنه أرادوا أن يكرهوهم على دين لا يرتضونه،
والله عز وجل ما أراد منك ذلك، أراد منك أن والله في هذه الدنيا تبلغ، تدعو إلى الله كذا. قضية الولاية الإسلامية وخضوع الناس جميعا لأحكام الدين دي شيء آخر، لكن في جانب العقيدة لا أحد يكرهك على. هايلي سلاسي كان أجبر الناس في إريتريا نعم. على التنصير. أحسنت. فهل هناك من أجبر الناس على الإسلام أيضا؟ حسب علمي على كل في تاريخ الأمة، لأن تاريخ الأمة يكاد يكون فيه استقراء واسع جدا. يعني مثلا لو اعتبرنا منطقة الوسط الإسلامي اللي هو الشام والعراق وهذه المنطقة، عاش فيها اليهود وعاش فيها النصارى إلى أن تمددت الحالة هنا في تركيا. نعم. فكان الناس يعيشون إلى سقوط السلطان عبد الحميد. تصور إسطنبول مثلا كان غالبيتها ليسوا مسلمين، مع أن السلطة الإسلامية هي كانت هي الحاكمة. نعم. فبشكل عام المنطقة كلها كانت، ومصر إلى اليوم منذ أن دخلها المسلمون هنالك فئة من النصارى تعيش بأمن وأمان. حسب علمي أيضا في أن في إريتريا مر المسلمون باضطهاد ديني، ولكن لا أذكر بأنه والله حصلت حالة معاكسة إنه والله المسلمين أجبروا الناس على إيه؟ على دينهم. أنا هون لا أريد أن أدخل في إنه والله هل فتوحات المسلمين كان فيها تجاوز، كان فيها، دي قصة أخرى، لكن بصورة شبه فطرية إنه والله كل الناس الذين يدينون يعرفون أنه لا إكراه إيه؟ لا إكراه به. ما المقصود؟ أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله. نعم. وأن محمد رسول الله، الحديث. نعم. طبعا هذا الحديث أولا لابد أن يربط مع بقية النصوص حتى لا يؤخذ الدين كمفردات كل فيه. فهذا الحديث نفسه يجب أن يربط مع آيات التوبة التي فيها الجزية وفيها كذا. ثم هنا الناس على وجه التحديد، هل هي جميع الناس أو المقاتلة المحارب أو المقاتلة منهم؟ نعم. وبالتالي أو الذي يصد عن سبيل الله، أو الذي يصد عن سبيل الله، أو هم أيضا الناس أيضا قد تكون قريش. نعم. في تلك اللحظة هي قريش، لأن هذا أيضا من الأشياء التي ذهب إليها بعض أهل العلم في أنه النبي عندما قال أمرت أن، وهذا ما يطلق عليه الخاص العام الذي يراد به إيه؟ الخاص، أو العام المخصوص. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال في أحاديث كثيرة جدا: لا تقتل المرأة، لا يقتل الطفل، لا يقتل الشيخ ولا شيخا كبيرا. إذا كنت أريد أن أريده حتى نوافق بين هذا. نعم. إذا كانت هناك آداب في القتال وبالتالي والجهاد، هنا لا تقتل شيخا ولا شيخا وليدا. نعم. ولا طفلا ولا امرأة ولا تحرق شجرا. هذه توجيهات. ثم أيضا مما هو معروف في أحكام الجهاد أن الذين نريد أن نقاتلهم أول شيء لا بد أن يصلهم البلاغ، إن والله ندعوهم إلى الإسلام، فإن أسلموا تركوا من القتال، ندعوهم بعد ذلك إلى الخضوع للنظام الإسلامي، وهو ما يعرف بمنطق القبول بالولاية الإسلامية ودفع الجزية. نعم. على ذلك صحيح. إن رفضوا هذين الأمرين، رفضوا أن يسلموا ورفضوا العيش بدينهم داخل النظام الإسلامي، نعم. حينها يقاتلون. نعم. هذه كلها تقريبا ضوابط، لأنهم يصدون عن سبيل الله. أنهم يصدون عن سبيل الله. هذا هو السبب. نعم. جميل. إذن عاش النصارى في يعني حكم الإسلام بأمن وأمان. نعم. وكذلك عاش اليهود بأمن وأمان. نعم. اليوم أهل غزة نراهم يعني يقتلون وتسفك دماؤهم وتقتل أطفالهم ونسائهم في ظل يعني صمت دولي أو عدم تدخل الأمن الدولي الذي يدعي أن عنده أمن. تعليقكم حول هذا حتى لا نمر على هذه القضية. نعم. للأسف الشديد طبعا نحن المسلمون وأهل غزة على وجه التحديد اليوم يذبحون من طائفتين كلاهما يمكن أن نقول بأنهما يعني ينسبان إلى ديانة على الأقل سماوية. هؤلاء يهود وهؤلاء نصارى. النصارى اللي هم جميل. طيب هؤلاء النصارى الذين يقولون بأن عيسى عليه السلام أمرهم بأن يكونوا أهل سلام، المجد لله في الأعالي وعلى الأرض السلام، مش كده؟ لكن كما يقال لما حرفت المسيحية التي جاء بها عيسى عليه السلام لتكون رسالة رحمة ورسالة سلام، دخلت عليها الأطماع الإمبراطورية الرومانية وأدخل فيها مفهوم الحرب وأدخل فيها القتال للآخرين، وبالتالي حرفت المسيحية. فنحن اليوم للأسف الشديد نعيش المسيحية في صورة الدجال، في صورة المسيح الدجال على مستوى دول، إلى أن نأتي المسيح الدجال النهائي. لكن أحاديث المسيح الدجال تارة تعبر عن أمة المسيح. فنحن أمام أمة المسيح الدجال التي لا تنتسب حقيقة إلى عيسى عليه السلام، وهذه الأمة التي قاتلت قبل 100 سنة ووهبت من لا يستحق هذه الأرض
تحت البريطانيين على وجه التحديد بما عرف بوعد بلفور، منحوا هذه الأرض أو قطعة من هذه الأرض لليهود، وأرادوا أن يقاتلوا من ورائهم. هذا الذي أثبتته هذه الحرب. فمنح هؤلاء، وهو احتلال بمواثيق الأمم المتحدة، هو احتلال. إذن هذا الاحتلال يفترض أن يقاتل بمواثيقهم هم، ليس الآن بكلام، بمواثيقهم، خاصة ما خارج أرض 48 الأمم المتحدة تعطي الحق للشعب الفلسطيني في أن يقاتل هؤلاء. ومع ذلك كما تفضلت هؤلاء يحاصرون أهل غزة وهي خارج أرض 48، ينتهكون يوميا أرض 67 وينتهكون القدس ويدخلون ويأخذون الأرض ويبنون المستوطنات ويلاحقون الناس في مواقعهم في منطقة جنين وغير جنين وفي رام الله وغيرها. فهم يعتدون ويصدون الناس عن دين الله سبحانه وتعالى ويأخذون أموالهم. ومع ذلك كما تفضلت هنالك تواطؤ دولي، وهذا ما يجعلنا نتساءل: هل ما يعرف بمجلس الأمن هل فعلا هو عبارة عن نظام حريص على المنظومة الدولية ككل وأن يعيش الجميع تحت سلم وأمن وأمان، أم أنهم أرادوا أن والله هذا النظام الدولي الذي تشكل في 48 بعد الحرب العالمية الثانية هو نظام المنتصرين في الحرب، وبالتالي نحن جميعا نخضع هيمنة المنتصر، فهم لهم الحق أن تتحرك جيوشهم، لهم الحق أن يدخلوا البلدان الأخرى ويقتلوا من شاء ويذبحوا من شاء ويفعلوا من شاء. لكن الآخرين إذا دافعوا عن أنفسهم إنما يسمون حينها بالإرهابيين والذين يجب أن ملاحقتهم. الشعب الآن، الشعب الفلسطيني يقاتل عن أرضه ودفاعا عن هذه الأرض وأرض حرب تحررية. الأصل أنهم مناضلين بالمفهوم في حين أن نجد أن خليفة من خلفاء المسلمين يكتب ورقة صغيرة يأمر رئيس جيش أن ينسحب من معركة هو أخطأ فيها. نعم. ويسلم منها النصارى. أحسنت. هذه حقيقة كانت طبعا حقائق التاريخ يعني. ثم النقطة التي أريد أن أنبه إليها إذا كان هؤلاء النصارى، أيضا أريد أن أقول هؤلاء اليهود سبحان الله شيخ برهان كيف أنهم خضعوا مثلنا في الأندلس إلى تصفية كاملة من النصارى، فكان الملاذ الآمن الذي لاذوا إليه هو أراضي المسلمين. سبحان الله. جاءوا جميعا أخرجوا من هناك، وأمر خليفة المسلمين بأنهم يقبلوا في المغرب الإسلامي ويقبلوا في الوسط الإسلامي ويقبلوا هنا في اسطنبول. فكان هؤلاء أن أمنهم المسلمون وجعلوهم يعيشون بينهم في أمان وسلام، ولم يضطهدوهم دينيا، مع أنهم أبعد الناس أشد الناس عداوة للذين آمنوا. القرآن يخبرنا، ومع ذلك ما قال لنا اعتدوا عليهم. نبهنا فقط إلى أن هؤلاء الناس نفسيتهم وتركيبتهم تركيبة عدوانية، فعليكم أن تنتبهوا منه. فهؤلاء للأسف الشديد اليوم يقومون بجرائم ضد الإنسانية كلها، لأن قتل الطفل الفلسطيني أو قتل المرأة الفلسطينية أو قتل الشيخ ليس هو قتلا لفلسطيني فقط، ولكنه تهديد فعلا للأمن الدولي كله. ولما الله سبحانه وتعالى يعني تحدث في كتابه أن من قتل نفسا بغير فكأنما قتل الناس جميعا، هذا التهديد. يعني اليوم الطفل الذي يقتل دون إنكار، والمرأة التي تقتل دون حماية، والشيخ الذي يقتل دون أي شعور بأننا والله نقتل هؤلاء دون أي استحقاق، بل نلاحظ السلاح الأمريكي يأتي بارجة خلف أخرى، والدعم الأوروبي يأتي بارجة خلف أخرى، والشعوب للأسف الشديد أو الدول العربية التي ترتعب من أن تقدم شيئا لأهل فلسطين صامتون. فإن هؤلاء جميعا شركاء فيما يجري للأسف الشديد من موضوع تهديد الأمن الدولي في المنطقة، وليس لأنك ستفرز من خلال هذه الحرب. هم للأسف لا يدركون، لكن هذه الحرب يا شيخنا ستفرز جيلا جديدا رأى كل هذه الأحداث وعرف من الذي تسبب في كل هذه الأحداث. فبعد 20 سنة شيخ برهان سترى هنالك أشياء خطيرة جدا. بالضبط، هذا الذي كنت أريد أن أتحدث عنه أيضا، القضاء والقدر الإلهي. نعم. تجاه هؤلاء نحن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى ليس بظلام للعبيد، وأنه سبحانه وتعالى حكم عدل. نعم. حكم عدل. نعم. وأنه سينتقم من المجرم وسوف ينصر المظلوم. نعم. حول هذا تساؤلات كثيرة بين الناس. نعم. لماذا لا يعاقبون هؤلاء اليهود وهم الآن يعني في مرأى ومسمعا من الناس يقتلون الأطفال إلى آخره؟ عقوبة الله عز وجل طبعا قدرها متى تكون؟ أحسنت.
أولا لا بد أن نؤكد على قاعدة مهمة جدا، وهو أن الله لا يتعجل بعجلتنا ولا يتحرك برغباتنا. له حكمة وله عدل وله مراد لله في كل حدث في الكون. ما هو رب الكون، هو رب الكون. فأنت أحيانا والله المثل الأعلى شيخ برهان في شركتك أحيانا ترى هنالك شخص مخالف، ولكن لك حكمة في أن هذا المخالف ستنظر إلى ردات الفعل داخل الشركة كلها حول سلوكه مثلا. صحيح. هل والله هذا الشخص سيكون مقبول، لن يكون مقبولا كذا، فلك حكمة. بعض الناس ينظرون إلى صمتك وصبرك كأنه نوع من الضعف أو تخلي عن القيم بتاعت الشركة. صحيح. لكن العاقل يقول لا، الشيخ يضمر شيئا قد لا نعرفه. فالله لله المثل الأعلى. الله سبحانه وتعالى قضى أمرين في كتابه. قضى أولا أن هؤلاء اليهود ستكون لهم جولة من الجولات يعلون فيها في الأرض، ربما كانت هذه هي الجولة الثانية، وتحقق لهم هذا القدر الكوني. نعم. الله عز وجل أراد هذا القدر. لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. اليوم اليهود بمشهد، وهذا طبعا مما يجعلنا نوقن بأن هذا الكتاب كتاب الله، وأن هذا الخبر من الله وليس من محمد عليه الصلاة والسلام. حكيم. ما كان للنبي صلى الله عليه وسلم أن يدرك أن والله سيأتي بعد 1400 سنة هنالك من سيحتل مثلا فلسطين. صحيح. ما كان هذا، لكن هكذا أخبر الله. هذا العلو علو قدري، وأراد الله سبحانه وتعالى هذه المنطقة سبحان الله التي جعلها الله أرض الملاحم، أرض التي تعلو فيها أديان وتهبط فيها أخرى. جعل الله سبحانه وتعالى هؤلاء المفسدين في الأرض والذين عانوا عالميا. اليوم يكاد يكون شيخ برهان السيطرة اليهودية على المال في أوروبا، والسيطرة السياسية على الرؤساء، والهيمنة على الشركات الإعلامية وشركات رأس المال والمؤسسات المالية الدولية. هذا العلو، يعني دعك من العلو العسكري، هذا شأن آخر. لكن اليوم العالم كله محكوم. يعني لاحظ لما ذهب مثلا نتنياهو إلى الكونغرس الأمريكي، كيف أن هؤلاء عايشين هستيريا يصفقون له، رجل قاتل وانت شعبك يتظاهر، اقل شيء استحي على وجهك زي ما يقولوا. كيف كانوا يصفقون كالمجانين؟ لماذا؟ لان العلو اليهودي جعلهم في حاله من ان اذا ما صفقوا هذا التصفيق بكره لن يدخل الى الكونغرس مره اخرى. فهذا العلو اراده الله ان يكون على كل لكن سيجعل الله سبحانه وتعالى قدرا اخر. هنالك قدر ويقابله ايه؟ قدر بقدر. ولذلك عبد القادر الجيلاني كان يقول: إذا أقدم الناس على باب القدر توقفوا إلا أنا، فإنه فتحت لي فيه روزنة فصرت أنازع أقدار الله بأقدار الله. فمنظومة القدر هكذا يفهمها عبد القادر الجيلاني، إن في النهاية أنت تتفاعل حالات القدر، قدر المعصية بقدر الطاعة، قدر المرض بقدر الاستشفاء، قدر الخوف بقدر الأمن، وهكذا. أنت تحاول ما تستسلم يعني. فالله عز وجل قضى في كتابه أن والله اليهود سيعلون في الأرض، لكن في نفس الوقت قضى أيضا أن يبعث الله عليهم عبادا له يستأصلونه. وكم لله حكمة في هؤلاء. طبعا كثير من الناس سبحان الله تغيب عنهم في ظل مرارة الموت، يغيب عنهم حكمة الله في الاستشهاد والاختيار والاصطفاء وتربية الأمم، بالتمحيص. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، أفحسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين، أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا. فهنالك في زحمة هذه المرارات لله عز وجل اصطفاء كبير. ثم أيضا فيها صحيح اصطفاء للمجاهدين، وفيها إحياء للأموات. الجهاد يحيي الأمم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، وهو الجهاد في سبيل الله. فالله عز وجل بما نراه الآن هنالك أمة ربما كانت خانعة ساكتة خاملة غافلة مرتمية في أحضان عدوها، فإذا الله عز وجل يأتيها بهذا الحدث لتعرف من هو العدو من الصديق، أيضا تعد له عدتها. فالخلاصة شيخنا، الله سبحانه وتعالى أولا قال: ولو شاء الله لانتصر منهم. إذا القضية تدخل إلهي إنما أمره بين الكاف والنون، في 25 لكن الله عز وجل قال يقتل إسرائيل كلها. أحسنت. صحيح. الأمم السابقة كان العذاب يتولاه الله مباشرة من السماء، يأتي الرسول بلغ أفعل كذا، وصل إلى المنتهى يرسل الله عذابه من عنده. لكن الله سبحانه في شريعة النبي صلى الله عليه وسلم شرع عقوبة هؤلاء عبر الجهاد، ليرفع الله به من شاء ويتخذ منا شهداء. فالله سبحانه وتعالى
ينصر هنا تحديدا إذا قامت الأمة بواجب الجهاد وواجب النصرة وواجب التأييد وواجب الدعاء وواجب التضرع وواجب حاكمية الشريعة، مجموعة الواجبات التي تجعلنا قريبين من الله سبحانه وتعالى، حينها بلا شك سيتنزل جميل، هذا الله حقيقة توجيه جميل. أيضا هناك أمر مهم. نعم. إذا أراد الله عز وجل أن يهلك قرية، نعم. أيوه. قدر عليهم أسباب الهلاك. نعم صحيح. قدر عليهم أسباب الهلاك. ثم جاءتهم العقوبة شديدة من الله، إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. نعم. أيضا في قوله تبارك وتعالى: إذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها. نعم. فحق عليها القول. وهذا الذي الآن اليوم نراه في إسرائيل المحتلة. نعم. وهي يعني تعيث في الأرض فسادا. نعم. وكما نشاهد والآن نحن ننتظر بفارغ الصبر. نعم. عقوبة الله تبارك وتعالى عليهم. ولا شك الآن اهتز عرشها. نعم. وأيضا الله سبحانه وتعالى في قلة هؤلاء المجاهدين. نعم. من غزة وفلسطين. نعم. مع أنهم قلة. نعم. قلة في العتاد، نصرهم الله سبحانه وتعالى. الآن قاربنا على السنة وهم صابرون ضد هذه الدول العظمى التي أنت ذكرتها. هذه بس في تعليق في 30 ثانية. أن الله إذا أراد أن يعاقب جهة ما تركهم في الفساد ومضوا فيه وظنوا أنهم قادرون عليها، أتاهم أمرنا. لكن الأمر الإلهي اللحظة التي يتصورون أنهم غلبة، أنهم أقوياء، أنهم لا أحد فوقهم. حتى سبحان الله يوم نهاية البشرية عندما يأتي أولئك يأجوج ومأجوج يأكلون الأخضر واليابس ثم يأخذون سهما من سهامهم فيرمونه إلى إيه؟ يقولون غلبنا أهل الأرض فلم يبق إلا أهل السماء، فيرمون بسهامهم إلى السماء فينزل عليهم غضب الله سبحانه. فهكذا سنن الله عز وجل تمضي في الناس بطبيعة الحال، أن الله عز وجل لن يتخلى عن المؤمنين. ويكفي حقيقة شيخ برهان الآن عام كامل لا أحد، أنا شخصيا سياسي وأعرف تقريبا القوانين السياسية وكيف تمضي الحروب والأمور، ما كنا نتصور في كل ورشنا اللي درسنا فيها هذه الحالة تستمر الحرب 3 إلى 4 شهور. انظر إلى هؤلاء يصمدون. تصور لو أن المعابر مفتوحة، تصور لو أن الذين يتشوقون إلى الجهاد مفتوح لهم الطريق، تصور أن المحيط الذي يحيط بفلسطين يتعاون مع هؤلاء. أعتقد أن المعادلة كانت كبيرة جدا، ولكن لله كذلك حكمة، وهو أيضا أن الله عز وجل يكشف المنافقين كما يكشف الكافرين. جميل. إذن فهمنا أن الأمن الديني تكفل به رب العزة والجلال في كتابه العزيز وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، بدليل أن اليهودي عاش آمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في المدينة المنورة. وكذلك النصارى عاشوا آمنين أيضا على دينهم، أخذوا وثائق وكل شيء، أخذوا وثائق طيلة فترة الخلافة الإسلامية. سندخل الآن فيما يسمى بالأمن الفكري. الأمن الفكري. كيف نظر الإسلام إلى الأمن الفكري حينما نقرأ قوله تبارك وتعالى: هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. عاملة ناصبة خاشعة لله عز وجل، وفي نفس الوقت هي تصلى نارا حامية. يعني هناك خلل في الفكر. يبدو أن خلل في التصورات. أيوة، خلل في الفكر، خلل في التصورات. اليوم الشباب يعانون من محاربة، يعانون من الدعوة إلى الإلحاد وإلى الشهوات وإلى الفجور. كذلك أيضا هناك من يدعو إلى أفكار هدامة، التكفير والتفجير. هل ضمن الإسلام الأمن الفكري وكيف؟ أحسنت. موضوع الأمن الفكري يعني يمكن على كل أن يدرج من جانب في الأمن الديني، لكن أحيانا يفرد باعتبار علاقته بالعقل. فكما أن الله سبحانه وتعالى جعل مقصد الدين كواحد من المقاصد، أيضا جعل مقصد العقل والحفاظ على العقل. فالله سبحانه وتعالى ابتداء حرص العقل من أن تدخل عليه أي مفسدات،
وجعل قوانين العقل الصحيحة يجب أن تكون هي التي تمضي. فكثيرا ما تجد شيخ برهان موضوع أفلا يعقلون أفلا تعقلون في القرآن الكريم، مع أن سبحان الله القرآن الكريم تعامل مع منظومة العقل بالفاعلية، مما يعني أن العقل هي حالة تفاعل إيجابي، تفاعل مع الكون، تفاعل مع النص الشرعي، حتى تنتج معقولات صحيحة. وجعلت كذلك الشريعة الإسلامية كلا طرفي الأدلة، سواء كانت أدلة عقلية أو أدلة نقلية، جعلهم الله سبحانه وتعالى مدارا لموضوع الأحكام وحجيتها. فالله ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله ما فرق بين دليل العقل ودليل النقل، يعني يقول الأدلة الشرعية يقسمها إلى الدليل العقلي والدليل النقلي. جميل. فيجعلهما كلاهما دليلا شرعيا. وبالتالي تحرص الشريعة على حماية العقول من كل ما يؤدي إلى فسادها، وما يؤدي إلى انتكاستها، وما يؤدي إلى ضلالها، وما يؤدي إلى دخول الشبهات عليها. ولن يكون ذلك إلا بما يسمى اليوم في علومنا المعاصرة بعلم التصورات أو علم المعارف. علوم المعارف ونظرية المعرفة الآن في معظم المواقع أول ما يجب أن يدرسه الطالب أو الشاب هو ما هي مراجعنا في الشريعة الإسلامية، ما هي الأشياء التي نعتبرها تؤسس لمعارف صحيحة في العقل، وما هي الأشياء التي لا يمكن أن تؤسس معارف صحيحة في العقل. فهل والله القضية هي شهوات؟ هل هي القضية شبهات؟ منطق الشبهات نفسه كيف تنفيه عن طريق المعارف الصحيحة؟ كيف تستند إلى الفطرة؟ كيف تستند إلى النقل؟ كيف تستند إلى العقل؟ كيف تستند إلى التجارب الصحيحة؟ فكل هذه جعلها الله سبحانه وتعالى مداخل للمعارف الصحيحة التي إذا القرآن الكريم والسنة النبوية خاطبت العقل مباشرة، خاطبت العقل مباشرة وأمرت بالتفكر مباشرة، على يتفكرون في الدنيا والآخرة. فأنت مطالب بالتفكر، مطالب بالتعقل، وفي نفس الوقت رعت ابتداء تعطيل خاصية العقل من خلال مثلا ما يخامر هذا العقل، فجعلت مثلا تحريم الخمر من أهم القضايا التي تجعل الإنسان محافظا على عقله، لأنه إذا تعطلت الآلة لا تستطيع أن تنتج شيئا صحيحا. وبالتالي من أهم أيضا ما حرصت عليه الشريعة في موضوع حماية العقول أنها حرمت الخمر وما يخامر العقل. هنا خلينا نقول إذا كانت الخمرة مفهوما ماديا أو مشروبا يشربه الإنسان، فهنالك كثير من الأشياء المعنوية التي تؤدي إلى مخامرة العقل وتغيبه عن التفكير الصحيح، مثل الأفكار الهدامة كما تفضلت، قضية الإلحاد، قضية الشذوذ، قضية التصورات الخاطئة للكون والإنسان والحياة. كلها إذا لم يدخل فيها الإنسان بوحي من الله سبحانه وتعالى أو بعقل صريح أو بتجارب حقيقية تؤدي إلى معرفة ما هو معلوم. كيف ترى منظمة سيداو؟ هل هي راح تحارب العقل بالفعل؟ طبعا منظمة سيداو هي تحارب ابتداء موضوع العفة. سيداو تحديدا تحارب موضوع العفة ونشر الفواحش، فهي تنطلق في مساحة الشهوات، لكن يمهد لها بالإلحاد لتصل إلى الشهوات. إذن فكر. أحسنت. فهي ما الذي يحصل؟ الإلحاد يعمل في الشهوات، في الشبهات، ويحدث لك خللا فكريا، تختل منظومة الحلال والحرام، يختل منظومة الصواب والخطأ، تختل منظومة الحق والباطل، فتخرج من دائرة الدين لتكون متحللا. ثم تأتيك سيداو وتمرر لك بعد ذلك منظومة الشهوات، فتدخل عليك بعد كده تفكفكة الأسرة، تفكك العلاقات الجنسية، تجعل كل العلاقات الجنسية ما في إشكال، ما دام أنك خلاص أنت وصلت إلى الإلحاد. لاحظ هم سبحان الله لو أبقوا مساحة الإيمان بالله سيبقوا هنالك مساحة للإيمان بالأديان، فهم ذهبوا بعيدا ليصلوا إلى منتهى ما يريدون. فقضوا أول شيء على الأديان، أول شيء قضوا على الأديان، باعتبار كده خلاص نعم. لا تستطيع الملحد لن يقيم معك. فحاربوا إذن الفكر، حاربوا الفكر وحاربوا العقل وحاربوا الدين. ملايين الدولارات تنفق في دعم الإلحاد. صحيح. وللأسف الشديد، طبعا للأسف الشديد خلينا نقول بأنه كثير من الدول الإسلامية التي تساهم في دعم منظمة الأمم المتحدة وتساهم تحديدا في مثل هذه البرامج، فإنها تكون قد دخلت في من يصد عن سبيل الله وفي من ينشر الفاحشة في المؤمنين. فمثلا لو افترضنا هنالك دول تدعم لأي اعتبار من الاعتبار، يجب أن تشترط في دعوماتها مثلا تذهب الفقراء، تذهب المساكين، تذهب الكوارث، وألا يدخل شيئا منها في منظومة الإلحاد ومنظومة سيداو. كيف حافظ الإسلام على الأمن الاجتماعي؟ طبعا الأمن الاجتماعي يبدأ من الأمن الفردي ابتداء، في أنه والله هذا الفرد يكون آمنا، ومسألة الأمن هنا الاجتماعي فيها الانتماء.
أول قضية أن يشعر الإنسان بأنه مندمج في مجتمعه، ليكون مندمجا في مجتمعه داخل ضمن المنظومة الفكرية والدينية ومنظومة الحلال والحرام، فيشعر الإنسان بأنه جزء من هذا المجتمع. يعني أول قضية تهدد الأمن الاجتماعي هو أن يشعر الإنسان بأنه لا ينتمي إلى هذا المجتمع. يعني مثلا أول ما يدخل الملحد على الخط لن يكون منتميا هذا المجتمع، وبالتالي سيحدث له خلل اجتماعي. المجتمع لن يتقبلك، المجتمع يقاطعك، المجتمع يهجرك، المجتمع كذا. فأول قضية سيعاني منها هذا النوع من البشر هي أن الإنسان سيدخل في دوائر لكن الأمن الفردي ينتقل بنا إذا شعر الإنسان ابتداء بشهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وآمن برسول الله، وصار يدخل في منظومة التدين، يعني التي قالها النبي صلى الله عليه وسلم: أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخل الجنة بسلام. هذا الحديث سبحان الله من الحديث التي تشتمل على كافة أشكال الأمن. إفشاء السلام يدخل فيه الأمن السياسي، صلة الأرحام يدخل فيها الأمن الاجتماعي، إطعام الطعام يدخل فيه الأمن الاقتصادي، القيام بالليل والناس نيام أعلى درجات طبعا التدين يدخل فيه الأمن الديني. فشوف هذا الحديث كيف النبي صلى الله عليه وسلم هو أول حديث قاله عندما أراد أن يؤسس دولة خلاص، أن أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام. والله هذا الحديث يا شيخنا لو أن المسلمين تأملوا فيه، وطبعا بل حتى لو أن يعني الناس جميعا بشكل عام تأملوا يعني فيه، لما يقول علموا أنه دين حق: أفشوا السلام كي تعلوا، أفشوا السلام كي تسودوا، أفشوا السلام. يعني ربط مفهوم السيادة، مفهوم العلو، مفهوم الطمأنينة، ربطه بأنه يفشي السلام، بدءا من السلام عليكم ورحمة الله، وجعلها شعار الإسلام، أن أنا أقول لك السلام عليكم فأعطيك سلفا أنه أنا لا أشكل لك تهديدا، وجعلها شعار الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله. فهذا المفهوم الأساسي في اللي هو وصلوا الأرحام، من ضمن ما يؤدي الأمن الاجتماعي أن يكون الإنسان موصولا بأسرته، أن يكون موصولا بأرحامه، أن يكون موصولا بأقربائه، أن يكون موصولا بجيرانه، أن يكون موصولا بحيه، أن يكون موصولا بالعلاقات الرحمية الدينية، الأخوة في الله سبحانه وتعالى. كل ذلك يدخل تحت الأمن أمن الاجتماعي. ولذلك النموذج البسيط، لو أردنا الآن أن نمثل النبي صلى الله عليه وسلم أول ما جاء قال هذا الحديث، ثم مباشرة أسس ما يعرف بالأمن الثلاثي، أو بناء المسجد، تأسيس الأمن العقائدي والديني، التآخي بين المسلمين المهاجرين والأنصار، وثيقة المدينة، تحديد العلاقات بين المسلمين وغير المسلمين، وبالتالي شملت المسألة كل وسائل الأمن المختلفة، سواء كانت على مستوى المجموعات أو كان على مستوى الدولة، بحيث والله لا يمكن النبي صلى الله عليه وسلم. كيف حافظ الإسلام على النفس؟ نعم، النفس أيا كانت، مؤمنة وغير مؤمنة. نعم. كيف حافظ عليها حتى تعيش؟ أولا الله سبحانه وتعالى جعل هذه النفس التي خلقها الله عز وجل جعلها مكرمة من عنده سبحانه وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم. وجعل الحق في هذه النفس لا للشخص نفسه ولا لغيره. بني آدم يهودي نصراني مسلم بوذي، قال كرمهم بني آدم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات، فهو يرزقهم ولا زال يرزقهم سبحانه. لاحظ، وأنه يكفرون به ويرزقهم سبحانه، ويلحدون به ويرزقهم سبحانه. لاحظ، هذه فيها حكم عجيبة، ويعافيهم ويعطيهم كل شيء. ثم بعد كل الضلال قد يهديهم أيضا. 60 سنة في الضلال، قبل 10 سنوات 5 يهديهم، يرجع. هذه كلها من نعم الله. فأول خطوة أن ندرك أن هذا الإنسان كرمه الله. النقطة الثانية أن ندرك هذا الإنسان استخلفه الله في الأرض ونفخ فيه من روحه. هذا التكريم نفسه، النفخ الروحي، أنه فيه خاصية خلاف الحيوانات. الحيوانات فيها جانب جسدي وفيها جانب نفسي، لكن ليست فيها روح، لأن الروح لها علاقة بإيه؟ لها علاقة بالوحي، لها علاقة بالوحي. فهنا كرم الله الإنسان، جعله مستخلف في الأرض، سخر له ما بين السماء، سخر له كل ما في السماوات والأرض جميعا منه سبحانه وتعالى، ليكون هذا الإنسان الذي يؤدي عبادة الله ويعمر هذه الأرض تهيأت له الأسباب وتهيأت له سبل العلم. جميل. كرمه الله. طيب. استخلفه الله. نعم. يسر الله سبحانه وتعالى له. ثم أيضا هذا من جانب الوجود، يعني نحن إيجادا أوجده الله، ثم أعده الله بالعقل يكون أيضا، ثم هيأ له العلم، علم آدم الأسماء كلها، ثم بعد الإعداد ظل يمده حتى الموت.
تصور لو أن الله فقط أوقف فيك نبض القلب، انتهينا. صحيح. فالإمداد مستمر، سواء الإمداد من الداخل بحيث والله بنيتك الداخلية، شرايينك، أوردتك، دمك، رئتينك، الكليتين، الكبد، كلها تشتغل بإمداد الله نعم. وإعدادها. سبحانه. ثم الله سبحانه وتعالى حرم على هذه النفس أن تقتل، يا سلام. أو إنه والله يحصل عليه نعم. أي شكل من أشكال الاعتداء، نعم. سواء كان اعتداء جسديا أو كان اعتداء معنويا. هذه النفس وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس. نعم. أن النفس بالنفس. فجعل الله سبحانه وتعالى قال والله هذه النفس لا يحق لكم أن تعتدوا عليها إلا بإحدى ثلاث، إلا بالحق اللي هي مفهوم، إلا بالحق، إلا بالحق اللي هي الثلاثة المعروفة. طيب لا يجوز لهذه النفس الاعتداء عليها. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. فهنا لا يجوز أن تضربها، ولا يجوز أن تشتمها، ولا يجوز أن تسيئها، ولا يجوز أن تلطم الوجه، ولا يجوز كثير من القضايا التي سبحان الله كأحكام تفصيلية كلها لتحمي هذه النفس. نعم. من حيث كما أنه حماها من جانب الوجود. صحيح. ولا يجوز أن تجيعها حتى تموت، ولا تحرمها من الماء حتى تموت، ولا أشياء كثيرة جدا من حيث الوجود. ثم أيضا من حيث العدم الله حرم كل الوسائل بدءا بالترويع. نهت الشريعة أن تشير بيدك وفي يدك مثلا سلاح أن تشير إلى آخر. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. نعم. هذه طبعا يعني من الآيات فعلا عظيمة جدا، وإن كان فيها فهم على كل في إنه كيف أن بني إسرائيل كان النفس عندهم لعظم طبيعة الأحكام والتكاليف كانت تكاليف قاسية، فمن يقتل نفسه كأنما قتل الناس جميعا. لكن لما جاءت شريعة النبي صلى الله عليه وسلم جاءت شريعة رحمة وشريعة تيسير. على كل قضية فيها فعلا فيها الكثير. لا لكن هذا المفهوم أيضا هذا المفهوم مهم، مفهوم أن تستحضر إنه والله قتلك للنفس هو اعتداء على النفس البشرية. لذلك ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. أيوه. وكيف كيف أن بني آدم الأول بقتله لأخيه له يعني إثم ممتد إلى من سن سنة سيئة. هذه السنة السيئة سبحان الله التي سن هذا يتحمل كل من يقتل في هذه الأرض. طيب جميل. يعني الآن فهمنا أن يعني هناك الأمن نعم. النفسي أيضا. نعم. طيب كيف آمن يعني خلينا ندخل في العمق. كذلك ما يسمونه بالأمن الجسدي وأنتم أشرتم إليه. باقي الأمن الروحي. نعم. هذا الأمن الروحي الآن مثلا نجد حقيقة عدد ليس بالقليل ممن ينتحر. نعم. فيعرض هذا الجسد نعم. بكل سهولة والعياذ بالله إلى الهلاك. نعم. فيرمي نفسه في المهالك. نعم. إما في القطار فيقطع أو يهوي بنفسه من أعلى شاهق. ما الذي أدى به إلى هذا؟ وهذا منتشر في بلاد الغرب وفي بلاد الكفار وقليل والحمد لله في بلدان المسلمين. صحيح. هل الشريعة عالجت هذا الأمن الروحي؟ نعم. هو طبعا الشريعة سبحان الله تعاملت مع هذا الإنسان كما هو ابتداء، والماديات تعاملت معه كمادة فقط جسد. فتصوروا بأنه يمكن أن يحققوا السعادة بالإشباع الجسدي. صاروا يوفروا لك السكن، يوفروا لك الكهرباء، يوفروا لك المواصلات، يوفروا لك الأكل والشرب وكذا، وظنوا بأنه يكفي للإنسان أن يحقق السعادة في الدنيا بإشباع الجانب الجانب الجسدي. لكن هنالك جانب آخر في الإنسان أهملوه، وهذا الجانب شيخنا لا يمكن إشباعه إلا بشيء من طبيعة المادة التي فيه، هي الروح. يعني خلينا نتعمق قليلا شيخ حسن. يعني رأيت بعض المقاطع العجيبة. نعم. بعضهم يذهب إلى الطبيب وفعلا يقول له يريد أن يقتل نفسه. نعم. الطبيب يقول له هل أنت يعني عاقل؟ هل تدرك ما تقول؟ فيقول نعم أنا أدرك ما أقول وأريد أن يقتل نفسه طبعا. نعم. فيقول له إذن عليك أن توقع. يعني هم وجدوا يعني سبحان الله عملوا نظام لمن أراد أن ينتحر ويقتل نفسه. خلاص عليك أن تذهب وتأخذ إذن من الحكومة فيتم قتلك بسهولة دون أن تعرض الآخرين. نعم. فهم الآن ينظرون فقط لأسباب يعني التي تؤدي إلى
انتحاره وربما يكون فيه ضرر على الآخرين. يقول له يا أخي تبغى تموت؟ أنت تريد أن تموت؟ نعطيك سم تموت. القتل الرحيم. أيوة يسمونه القتل الرحيم أحيانا. نظروا الآن إلى قضية فقط كيف، ولم ينظروا لماذا هذا، ليش وصل إلى هذا؟ ليش هو لماذا؟ يعني مثلا يا شيخنا، أيوة. السويد بالضبط. السويد أكبر دولة في الرفاهية لا مثيل لها، مع ذلك أكبر دولة في الانتحار. ليش؟ والله لو كانت القضية سعادة جسدية فقط ليش ينتحر هؤلاء؟ نعم. لكن يقولون بأن في الجسد نطفة سماوية لا يمكن أن تشبعها كل منتجات الأرض. سبحان الله. كل منتجات الأرض لن تشبع الروح. والروح عندما يحصل مفارقة الروح الجسد تذهب إلى السماء، لا تدفن معك في الأرض. سبحان الله. تذهب إلى مكانها. طيب ما الذي حصل؟ هذه الروح إشباعها بالوحي، إشباعها عن طريق ما ينقله جبريل، وهو جبريل طبعا من عالم الروح. ويسألونك عن الروح قل الروح من إيه؟ من أمر ربي. من أمر ربي. وأمر الله سبحانه وتعالى في كتابه. الله عز وجل يقول ألا له الخلق شنو؟ له الخلق والأمر. فيقولون والله أعلم بأن الروح من عالم الأمر والجسد من عالم الخلق. الجسد من عالم الخلق. فإذا أردنا أن نعالج الروح نعالجها بأمر الله، نعالجها بكتاب الله. ولذلك الله سبحانه وتعالى لما قال أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. فإذا هذا النور الذي يقذفه الله سبحانه وتعالى عن طريق الوحي، يقذفه الله في قلوب العباد عن طريق الوحي، هو الذي يفتقده الناس فيما يتعلق بالأمن الروحي. في دقيقة واحدة يا شيخ حسن، أنت بحاجة إلى الوحي. نعم. لتعمل على التوازن ما بين الجسد والروح. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فطمأنينة القلب وراحة البال وألا أداة حصر. لا يمكن هذا القلب لا يمكن أن يطمئن إلا بذكر الله. نعم. فللأسف الشديد نحن نزلنا بالإنسان إلى عالم الطين وحرمناه من العالم العلوي، وبالتالي ظل هذا الإنسان شيخنا عنده جملة من التساؤلات التي لم تجب عليه الجاهلية المعاصرة. طيب باقي لنا معنا دقيقة واحدة. نعم. تعليق على الأمن الوطني والأمن الدولي العالمي. نعم دقيقة. يعني قضيتان تحتاج إلى محاضرتان حقيقة. صحيح. الأمن الوطني نحتاج الأمن الوطني الاقتصادي والسياسي. أنا كسياسي متى أقول كلمة التي أنا أراها وأكون آمنا؟ نعم. لماذا أسجن؟ نعم. لماذا تكمم الأفواه؟ نعم. لماذا الاقتصادي المستثمر الذي يريد أن يستثمر لماذا يؤخذ أمواله بالقوة، ولماذا يمنع؟ يسمح يعني الحقيقة هي دقيقة واحدة. الله يعينك. الأمن الدولي العالمي أين هو الآن؟ الأمن الدولي ما يحدث في سوريا، ما يحدث في غزة وفلسطين، ما يحدث حتى في إريتريا، حتى في إثيوبيا، حتى في الأمن الدولي العالمي، ما يحدث في الإيغور، في الصين، في الجمهوريات الإسلامية. تعليقكم في دقيقة. حياك الله. هو الموضوع الأمن الاقتصادي والأمن السياسي يمكن أن يكون جزءا من الأمن الوطني بشكل عام، وكل ما ذكرناه هو جزء من الأمن الوطني، لأن الوطن يشمل الإنسان ويشمل الأسرة ويشمل الاقتصاد ويشمل الاجتماع ويشمل فلسفة التعليم ويشمل الإعلام. كل هذا يدخل في الأمن الداخلي. يعني لما نتكلم عن الأمن الوطني، الدولة عندما تكون آمنة في كل هذه القضايا ثم تكون آمنة من وجه آخر أيضا من المهددات الخارجية، مما يدخل في الأمن الوطني المهددات الخارجية. إيش علاقتها مع جيرانها؟ هل والله العلاقات علاقات توتر؟ هل هي علاقات حروب؟ هل هي علاقات سلام؟ هل هي علاقات تواصل أم هي علاقات قطيعة؟ كل ذلك على كل. ولذلك الدول تحدد دائما مهدداتها الخارجية كما تهدد مهدداتها الداخلية. يعني ممكن تقول لك والله من المهددات الداخلية نحن عندنا المخدرات، عندنا القتل، عندنا الخمور، عندنا هذه مهددات داخلية. لكن يقول لك والله عندنا مشكلة أخرى، وهو أن الدولة الفلانية عندها أطماع في بحرنا، كما هو الحال الإريتريا مثلا. يقول لك والله نحن مهددين من إثيوبيا لأنها طامعة في بحرنا، مهددين من التجراي، مهددين من كذا. كل هذه تدخل فيما يعرف بالأمن الأمن الوطني. لكن أيضا الأمن الوطني كما تفضلت له صلة اليوم خاصة في دولنا المعاصر، له صلة بالأمن الدولي. الدولة التي
نالت عضوية الأمم المتحدة يفترض أن تكون إلى حد كبير تخضع للقانون العام وكذا، وتكون هنالك على الأقل مجلس الأمن يتولى ما يعرف بالأمن والسلم الدوليين. فمتى ما قامت دولة من الدول بالاعتداء على دولة أخرى يفترض أن تقوم المنظومة الدولية بالتدخل المباشر تحت البند السابع حسب ما ينصون عليه. لكن الذي يحصل شيخ برهان هو أن المجلس الأمني فيه 5 كبار، طواقيت ال5 فيه 5 كبار. هؤلاء ال5 إذا اختلفوا فيما بينهم مشكلة، وإذا اتفقوا فيما بينهم مشكلة. سبحان الله. وكلهم سبحان الله لا علاقة له بالحق والعدل. منظومات هذه لأنه أنا في رأيي وهم أمريكا وروسيا والصين وفرنسا وبريطانيا، هذه ال5 دول هي الدول المنتصرة التي لا حق الفيتو. لا حق الفيتو. هذه إذا اتفقت قتلتنا، وإذا اختلفت قتلتنا. يعني إذا اتفقوا الكبار يتقاسمون فيما بينهم الغنيمة فيجعلوننا منطقة نفوذ. جميل. أنت لك كذا. وإذا اختلفوا أين وجه القتل الآن إذا اختلفوا؟ إذا اختلفوا وجه القتل في أنه الآن يخوضون حربا بالوكالة مثلا. إذا في مشكلة بين أمريكا وروسيا الحرب تدور في أوكرانيا. إذا في مشكلة بين أمريكا الحرب تدور في سوريا، في العراق، في إريتريا. يسمون الحرب بالوكالة، يدورونها في مناطق بعيدة عن حدودهم حتى لا يكون بينهم، لأنه إذا اشتبكوا هم حيستخدموا النووي فيما بينهم فيحرقون الأخضر واليابس. فماذا يفعلون؟ يذهبون إلى المناطق الرخوة في العالم فيتقاتلون. فهي واحد من إشكالات ولذلك أنا أقول عجيب. حاجة النظام الدولي، مكر عجيب والله، مكر كبير. حاجة النظام الدولي أنا أقول إلى أمة الإسلام بقيمها، بعقائدها، بعدالتها السماوية، بمنظورها للأمن والسلم الدوليين. حاجة المجتمع الدولي في رأيي إلى إعادة نظام عالمي يكون فيه المسلمون قوة أساسية في النظام الدولي. هذه مسألة مهمة جدا إذا أردنا أن نتكلم عن سلام عالمي يأخذ فيه المسلمون حظهم. يعني تصور البروتستانت ممثلين، الكاثوليك ممثلين، ايش يسموهم، الكاثوليك والبروتستانت والارثوذكس ممثلين، ثم الصينيين المجموعات البوذية الوثنية ممثلة. لاحظ أمة الإسلام أمة تتكون من 2 مليار مغيبة عن التمثيل. ولهذا حقيقة من هنا أنا أحيي الرئيس التركي أردوغان عندما قال العالم أكبر من 5، وطرح هذه النظرية وينادي الآن بأنه والله إعادة تشكل النظام الدولي بما يحقق العدل. يعني الأفارقة كلهم 1 مليار وشوية برا الشبكة، يعني ما داخل ولا دولة أفريقية واحدة في المجموعة ال5. الأمة المسلمة كأمة مسلمة بعقيدتها ما داخلة. وبالتالي النظام الدولي نظام هو الآن على كل النظام المنتصر في الحرب العالمية الثانية، وبالتالي هم الذين يحكمون العالم. مشاهدينا الكرام، الحديث كان ماتعا مع شيخنا وحبيبنا شيخ حسن سلمان، وانتظرنا دخول الأستاذ الدكتور جلال الدين محمد صالح، لكن لعل الوقت لم يسعفه. في الحقيقة أحب أن أختم هذا اللقاء بمن يملك الأمن بيده وينشره في أرضه التي خلقها، هو سبحانه وتعالى القائل: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. أسأل الله تبارك وتعالى أن يمدنا بالأمن من عنده، وأن يحفظنا والمسلمين، وأن يحفظنا والناس أجمعين، وأن يهلك الظالمين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. حتى ألقاكم في الأسبوع القادم مع حلقة جديدة في قضايانا إريتريا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إريتريا يا جارة البحر ويا منارة الجنوب إريتريا